تأثير النفاسة الظاهرة. باختصار، إن من فطرة الإنسان أنه يريد اتباع كل شيء بلغ حد الكمال. انظروا كيف أن الناس يقدرون مخترعات الغرب وصنائعه حتى الإبرة والسكين وغيرهما أيضا، ويفضلونها على صناعتنا المحلية، مع أن بعض تلك الصنائع الغربية لا تكون أصلية بل تكون ملمعة، ولكن لمعانها الظاهري يبهر عيون القوم وبريقها يجذبهم إليها جذبا. ألا ترون كيف تزدهر تجارة الحلي الزائفة الملمعة ازدهارا سريعا؟ ولو وضعت الحلي المزيفة مع الحلي الأصلية لخيل لك أن الأصلية مزيفة والمزيفة أصلية. هناك بريق ولمعان في هذه الصناعات المزيفة لا يقدر صناعنا المحليون أن يأتوا به في صنائعهم، ولذلك ترون الناس لا يبالون بهذا الدجل والتلميع مع علمهم أنها صناعات مزيفة ملمعة. وتجدون المثقفين عندنا المقلدين للغرب يأنفون كل صناعة محلية من ملابس وأحذية وغيرها، وليس ذلك إلا لأن المنتوجات الغربية تتسم بجودة وبراعة عاليتين. إن أهل الغرب يعملون على تلميع الجلد حتى يصبح لامعا وناعما، وهذا لا يخص الجلد فحسب، بل يمكنكم ملاحظة ذلك في أدنى منتوجاتهم أيضا. خذوا مثلا الخيط، كيف يصنعونه جميلا رائعا. لقد جعلوا كل منتوجاتنا المحلية تبدو رديئة مقابل منتوجاتهم، بل لقد سمعت أن بعض الأثرياء الهنود يكرهون صنائعنا المحلية كرها جعلهم يبعثون ملابسهم إلى باريس لتغسل هنالك، ويجلبون مياه الشرب من إنجلترا. فما هو السر في إقبال الناس على منتوجات الغرب؟ إنما هو أن أهل الغرب يهتمون بأن تكون صنائعهم جميلة المظهر ولامعة ونفيسة، ولذلك يقبل الناس على شرائها إقبالا. فرغم أنه يوجد هناك تجار أمناء آخرون مع هؤلاء التجار الكفار، إلا أن الناس يتوجهون إلى صنائع هؤلاء الكفار، وليس ذلك إلا لكونها نفيسة ولامعة. هذا هو حال الأخلاق والأعمال تماما، فما لم نصقلها ولم نجعلها لامعة براقة لهذه الدرجة، فإنها لن تؤثر في الناس، إذ من المحال أن يجذب الضعيف إليه الضعيف.